السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة الفيزياء ببساطة ومرحبا بكم في فيديو جديد. Donc في هذا الفيديو نشوفوا واحد لا كوريكسيون de la première contrôle deuxième année collégiale. دونك هاد لو كونترول هيكون فيه 3 لوسون. هيكون الدرس الاول l'air qui nous entoure, la deuxième leçon les propriétés les constituants de l'air et la troisième leçon les molécules et les atomes. Donc on commence par l'exercice numéro 1. Complétez les phrases par les mots suivants. Donc عطاونا هنا بزاف ديال لي مو طلبوا منا اننا نملؤوا الفراغ. بطبيعة الحال خصكم تقراو الجمل كاملين بشوية عليكم عاد كتجاوبوا. Une molécule est une particule constituée de deux ou plusieurs. Donc هنا ملي كنهضروا على une molécule يعني جزيئة هنا عطاونا لا définition. Est une particule constituée de deux ou plusieurs. Bien sûr غادي نكتبوا atomes de plusieurs atomes لأن لي molécules كيتكونوا من des atomes. De plusieurs atomes liés entre eux. Donc احنا جاوبنا عليها. Le vent, الرياح, est un déplacement horizontal d'air d'une zone de. Donc le vent هو واحد le déplacement ديال l'air d'une zone de haute pression. Donc اللي شفتوا الدرس غتلقاو de haute pression vers une zone de basse pression. يعني كنمشيو لواحد المنطقة اللي الضغط ديالها عالي لواحد المنطقة اللي هي الضغط ديالها منخفض basse pression. Voilà. Une molécule est représentée par une. Donc واحد لا موليكول باش كنمثلوها. دونك هذه دوزناها اتوم دوزناها بقات لنا فورميل شيميك. دونك هنا غادي نكتبوا فورميل شيميك يعني كنعتمدوا على الصيغه الايونيه الكيميائيه. فورميل شيميك cette dernière permet de connaître les atomes et leur nombre. Question de répondre par vrai ou faux. La troposphère est la couche où nous vivons. دونك كاين عندنا 4 ديال الطبقات. كاين لا تروبوسفير, ستراتوسفير, ميزوسفير, تhermosphère. عقلوا عليهم الترتيب. دونك لا تروبوسفير سي لا بروميير كوش. دونك سي لا كوش او نو فيفون. دونك هنا غادي نديرو فغي. l'air n'a pas de masse. الهواء ما عندوش كتلة. بيان سور فو راه ديجا شفنا في الدرس الثاني 1 لتر d'air la masse ديالو سي 1,3 dans les conditions normales. La pression atmosphérique diminue avec l'altitude. لا بريسيون اتموسفيريك اللي هو الضغط الجوي ماشي لا بريسيون الضغط الجوي كينخفض مع الارتفاع وبالتالي هنا سي فغي. دونك باش ما كنصعدو كنلقاو لا بريسيون كينقص. l'air est compressible et expansible. دونك فغي الهواء قابل للانضغاط والتوسع. كيسيون 3 relié par une flèche. دونك عندنا لا تhermosphère غادي نشوفوا لي بروبريتي هنايا. ديما بداو بالحاجه اللي راكم عارفين. تيرموسفير من السميه ديالها تيرمو يعني فيها الحراره بزاف. دونك لا تيرموسفير سي لا كوش لا بلي شود. دونك هادي راها ساهله. نشوفوا الحوايج اللي كيجونا ساهلين دائما في هاد يعني صيل بسام ديما نشوفوا الحوايج اللي ساهلين. كونتيان لا كوش دوزون. شنو هي الطبقه اللي فيها لا كوش دوزون؟ سي لا ستراتوسفير. فوالا. دونك عندنا لا كوش لا بلي فرواد عقلوا عليها سي لا ميزوسفير. Et la troposphère, c'est la couche où nous vivons. Et bien sûr, c'est une couche qui tous les phénomènes météorologiques se déroulent dans la troposphère. Donc, on a la question 3. Question 4. Quel est le rôle de la couche d'ozone? خصكم ضروري تعرفوها راه تلقاو في الامتحان. شنو هو الدور ديال طبقة الأوزون؟ Donc هنا absorbe bien sûr, absorbe les rayons solaires dangereux. يعني كتمتص الأشعة الضارة دونجورو اللي هما لي زولترا فيولي. الأشعة الفوق البنفسجية فيولي اللي كنرمزو لهم ب UV هما لي زولترا فيولي. D'accord. Question 5. Quels sont les constituants majoritaires de l'air et leurs proportions? Donc ملي تسمعوا شنو هما المكونات ماجوريتير اللي كتار في الهواء كاينين جوج. كاين عندنا لو ديوكسيجين شي راكم عارفينو لو ديوكسيجين وكاين عندنا لو ديازوت. دونك هنا طلبوا منا لوغ بروبورسيون يعني النسبه ديالهم. بالنسبه لو ديازوت سي 78% et le dioxygène c'est 21%. Exercice 2. دونك بالنسبه لإكزارسيس 1 هادشي اللي شفناه هنا راه تلقاوه في الامتحان. ردوا منهم البال راهم ساهلين. Exercice 2. Complétez le tableau suivant. هاد الجدول حتى هو راه كيكون بزاف وانا متاكد في الامتحان تلقاو بزاف ديال الحوايج في هاد لو كونترول تلقاوهم حتى في الامتحان. دونك لو سامبول شيميك ديال لازوت سي ان. موديل اتوميك بيان سور هنا الازوت رمزنا ليه باللون الازرق. دونك كنديروا كريات باللون الازرق. هذا هو لو موديل اتوميك. نمشيو دابا للاكسجين. بالنسبه او كنعنيو بها اكسجين. دونك هنا عندنا اكسجين
لو موديل اتوميك ديالو كنديرو واحد الكريه باللون الاحمر. لو كربون هو السي وكنديرو باللون الاسود. l'hydrogène هو باردون اش هي l'hydrogène. هادو راه كتحفظوهم راه كاين عندكم في الدرس. بيان سور l'hydrogène اللون ديالو كيكون بالابيض. دونك انا غادي نحاول نخليه ندير ليه بحال هاد الشكل نخليه. وديما هاد l'hydrogène غادي تلقاوه صغير كيكون صغير شويه لان هاد لاطوم d'hydrogène كتكون صغيره. Question 2, complétez le tableau suivant. Donc, attendons le tableau هنا ديال les molécules. Attendons le nom de molécule CO2. شنو كنسميوها؟ كنسميوها le dioxyde. خصكم ضروري تحفظوا السميات. Dioxyde de carbone. Le modèle moléculaire ديال le dioxyde de carbone فيها واحد l'atome de carbone اللي كتكون بالكحل. ها هي نسبقوها هي الأولى. وجوج ديال الأكسجين كيكونوا بالأحمر. دونك فوالا بحال هاد الشكل. Donc, هذا هو الديوكسيد دو كربون. لو ديوكسيجين دونك لو ديوكسيجين سي O2 يعني O2 يعني جوج ديال الأكسجين بحال هذا الشكل. وهنا كنديرو O2. H2O شنو هو H2O؟ سي لو هو الماء. فيه جوج ديال الهيدروجين ووحدة ديال الأكسجين. دونك ديال الأكسجين هي هادي. وجوج ديال الهيدروجين نديرلهم بحال هذا الشكل. مزيان. لو ميثان سي H4 كتكون سي بالكحل بحال هاد الشكل وربعة ديال الهيدروجين كيدورو بحال هكا. دونك هادشي راه تكون شفتو في الدرس راه ساهل ما صعيبش بزاف. Question 3 sachant que le glycose se compose de 6 atomes de carbone يعني فيه 6 لي اتوم ديال الكربون et 12 atomes d'hydrogène يعني 12 ديال الهيدروجين et 6 atomes d'oxygène 6 ديال الاكسجين. دونك هذا هو لو غليكوز. لو غليكوز هو الاصل ديال السكر كنلقاو فيه لو غليكوز يعني لي موليكول اللي كاينين في لو سكر السكر كنلقاو هو لو غليكوز هو هذا. écrire la formule chimique de la molécule de glucose. طلبوا منا نكتبوا لا فورميل شيميك. دونك غادي نديرو سي شحال عندنا ديال الكربون 6 الهيدروجين شحال عندنا 12 والاكسجين عندنا 6. دونك سي 6 اش 12 او 6 وهنا ما يكونوش متباعدين يكونوا متقاربين شويه او 6 متفقين. B. Le glucose est-il un corps pur simple ou bien corps pur composé? Donc, ملي كيقول لكم مثلا نكتبوا لا فورميل شيميك كنكتبوا باغ اكزومبل سي اش باغ اكزومبل او وكنكتبوا الاعداد هنايا. ردوا البال كنكتبوهم هنايا يعني العدد ديال دوك لي زاتوم كما درت دابا في هذيك ديال لو غليكوز. بي لو غليكوز اسكو سي ان كور بيور او بيان سامبل؟ بيان سور هنا كور بيور كومبوزي. علاش كومبوزي؟ لان بيان سور كيتكون يعني من لي زاتوم دو كربون ديدروجين والاكسجين. ملي كنقولوا سامبل بحال O2 سي ان كور بيور سامبل لان فيه غير الاكسجين فقط. ونبغي نشير بان الدروس راه كاينين في القناه كتبوا غير السميه ديال الدرس وكتبوا حدا الفيزياء ببساطه تلقاو الدروس راه كلهم ديال الثامنه كاينين في القناه. دونك كور بيور كومبوزي car il est ou bien il constitue de plusieurs atomes يعني فيه بزاف ديال لي زاتوم différents de plusieurs atomes différents. دونك نمشيو ليكزارسيس 3 وهذا هو اللي كيلقاو فيه تلامس الصعوبه بزاف. ركزوا معايا في هذا التمرين هذا راه فيه شويه الحساب. عمران فولي سافوار لا ماس دو لير لو فوليوم دو ديوكسيجين دو سا شومبر. دونك لا شومبر ديال عمران الشكل ديالها هو متوازي مستطيلات كما نلاحظوا. لا شومبر سو فورم دو باراليليبيد يعني بحال هذا الشكل هذا يعني على شكل متوازي المستطيلات. لي لا ووتور اش اللي هو 3 متر لا لارجور 3 متر العرض والطول فيها 4 متر. La masse d'un litre d'air vaut approximation dans les conditions normales هي 1,3. دونك هنا عطاونا بزاف ديال المعطيات. طلبوا منا في كيسيون 1 calculer le volume d'air existe dans la chambre le volume de la chambre. دونك منين كنهضروا على le volume de la chambre راه عطاونا الشكل هو متوازي مستطيلات. دونك كنكتبوا العلاقه الا بغينا نحسبوا متوازي مستطيل سي ال فوا ال فوا اش. نبغي نذكر بالنسبه لهاد العلاقات هما هادو بالنسبه للمتوازي المستطيلات راه خصكم تحفظوهم راه مهمين وما كيتعطاوش في الامتحان. ديجا شفتهم العام فايت. لو فوليوم ديال لو باراليليبيد ديال المتوازي المستطيل كنديرو ال فوا ال فوا اش. ومنين كنهضروا على هذا هو اش الارتفاع كاين العرض كاين الطول الى اخره. بالنسبه للسيلاندر اللي هي اسطوانه الى عطاوكم اسطوانه اللي فيها الارتفاع اش لو غايون ديالها ار. دونك الا بغينا نحسبوا لو فوليوم سي لو غايون فوا بي فوا اش يعني الشعاع 3.14 في الارتفاع
متفقين؟ بالنسبه ملي كنهضروا باغ اكزومبل على واحد المكعب ان كوب، الا كان عندنا لو كوب، فملي بغينا نحسبوا لو فوليوم كنديروا ا فوا ا فوا ا، يعني الضلع والضلع كيكون ا. متفقين؟ هاد لي غولاسيون راه مهمين تحفظوهم. دونك هنا عندنا باراليليبيد متوازي مستطيلات، دونك ال في ال في اش، دونك عطاونا لي دوني كلهم، اش راه هي 3 و ال هي 3 و بتيت ال و بيان كغون ال 4، دونك 3 فوا 3 فوا 4. الا حسبتوها تلقاو 36 متر كوب. علاش متر كوب؟ لان هادي بالمتر وهادي بالمتر وهادي بالمتر، دونك غتكون عندنا متر كوب. وهنا الا رديتو البال راه قالوا لنا بالمتر كوب وقالوا لنا باللتر. الا بغينا نحولوا اللتر خصنا نرسموا جدول التحويل، دونك غادي نحاول نرسم لكم جدول التحويل هنا. الا بغينا نحولوا اللتر ساهل ما صعيبش. عندنا هنا لو متر كوب، ديسيمتر كوب، سنتيمتر كوب. بيان سور هنا غادي نقسمو ثاني على 3، ملي كيكون عندنا لو متر كوب كنقسمو هنا على 3 وكنحاولوا نحطوا اللتر ديما كنحطوه في ديسيمتر كوب. هنا لتر، ديسيلتر، سنتيلتر، ميليلتر. دونك عندنا 36 متر كوب، دونك هي هذه 36 متر كوب. نحولوها اللتر غنزيدو الاصفار، هي 36 ألف لتر. هكا كنكونوا جاوبنا على السؤال. نمشيو دابا لكيستيون نيميرو 2. Calculer la masse de l'air M existant dans cette chambre en grammes. دونك طلبوا منا نحسبوا لا ماس دو لير. شنو عطاونا في التمرين؟ كي تسمعوا لا ماس دو لير خصنا نخدموا بهذه. كي تسمعوها سيروا مباشره لهذه. عطاونا لا ماس دان لتر، واحد لتر عطاونا الكتله ديالها سي 1.3 غرام، 1.3 غرام. هذا معطى، يعني كل لتر من الهواء الكتله ديالو 1.3 غرام دون لي كونديسيون نورمال. حنا شنو عندنا؟ بغينا نحسبوا لا ماس، دونك غنديروا العلاقه الثلاثيه السهم تحت السهم، وهنا غادي نديروا ام. متفقين؟ بالنسبه للتر حنا شحال عندنا 36,000 لتر، دونك غادي نكتبوا هنا 36,000 لتر هي اللي مطلوبه مع اننا نحسبوا لا ماس ديالها. دونك هنا كنطبقوا العلاقه الثلاثيه مباشره، لا ماس ايكال غنديرو 36,000. فاش غادي نضربوها في 1.3. دونك الا نقسمو بيان سور على واحد، دونك الا حسبتو 36,000 ضربتوها في 1.3 غتلقاو 46,800 والوحده هنا غرام. دونك هذه هي لا ماس. دونك الا طلبوا منكم تحسبوا لا ماس راه كنخدموا بهذه، ضروري هذه تكتبوها 1 لتر داير 1.3 كديروا تحت الكتله ام، وهنا كتحطوا ديك لا فالور اللي لقيتو. Question 3. On déduire le volume de dioxygène. طلبوا منا الحجم ديال لو ديوكسيجين existe dans la chambre. هذا هو اللي كيجيكم صعيب. حنا بغينا لو فوليوم دو ديوكسيجين. حنا منين مشينا نشوفوا لا شامبر اشنو فيها؟ هاد لا شامبر هادي فيها الهواء، فيها الداخل لاغ، والنسبه ديال الهواء شحال؟ هاد اول حاجه لو فوليوم ديال هاد لا شامبر شحال هو؟ 36,000 لتر. هاد 36,000 لتر شنو فيها؟ 36 ميل لتر. هنا شنو فيها؟ فيها الهواء لاغ، والهواء شحال النسبة ديالو؟ الهواء النسبة ديالو هي 100%. فيه الأكسجين، فيه الديازوت، فيه دي زوتر غاز، يعني 100%. حنا علاش كنقلبو على لو فوليوم ديال لو ديوكسيجين، ولو فوليوم ديال الأكسجين البورسونتاج ديالو سي 21%. دونك هادي هي القاعدة، سي 21%. دونك إلا بغينا نحسبو حنا لو فوليوم دو ديوكسيجين غادي نديرو 21، غادي نضربوها في 36,000 وغادي نقسموها على 100. يعني هنا بحال شدينا ديك 36,000 وضربناها في 0.21، دونك غتعطيكم 7,560 الوحده هنا متر كوب، باردون لتر، لان خدامين باللتر. هذا هو الجواب. لو اننا طلبوا لنا لو فوليوم دو ديازوت في دو ان 2 شنو غادي نديرو؟ في عوض ما نكتبوا هنا او 2 غادي نديرو ان 2، وهنا لو بورسونتاج غيتغير، ماشي 21 غادي نديرو 78 ديال الازوت. مفهوم؟ ولكن ما مطلوباش منا. متفقين؟ دونك هذه هي الطريقه اللي كنعتمدوا عليها بحال هاد لي كيستيون، راه ما صعبش بزاف، بغاو شويه الخدمه. ركزوا في هاد لو كونترول هذا، راه تلقاو في الامتحان بزاف ديال الحوايج كاينين فيه، غادي تلقاو في الامتحان، حاولوا تخدموهم. دونك هادشي اللي كاين في هاد الامتحان، كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا منه. موعدنا في فيديوهات اخرى، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.